السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس اللي معنا des abonnés، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على هاد الناس، لان ناس عاشور العاشر رانا نتفرجوا فيلم. والله العظيم يا الشعب الجزائري لا فيلم تاع مسلسل تاع عاشور العاشر بداوها لكم كارنافال في دشرة، راني نقول فيها ونأكد فيها، كارنافال في دشرة. جابوكم ذاك تاع البابيون، ومن بعد دخلت في عاشور العاشر. كنا نقول لكم في ال football باللي الرابطة تاعنا، الاتحادية تاعنا تابعه للمغرب، الاتحادية الجزائرية اصبحت رابطه من رابطات تاع القجع. ناس ولاو يضحكوا علينا، حنا كنا نهضروا لكم نقيسوها لكم الدور. راهي عند بن صالح، راهي عند بن صالح. وهذو البرلمانيين هذو كاع يمشيو تحت الصباط، ما يتامنوهمش كيما هكا. فين مبني هذا البرلمانيين؟ فين بانيين؟ ويخرجوا يديروا تصريحات، يديروا منا، يديروا ما نابين برك. اش يدمروا تاكل، يدمروا سيمانه او سيمانه الزوجة فاني إيه كيما هكا. فين برك، فين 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 مسلسل. انا واحد من الناس راني نقول لكم مسلسل، هذا مكان. واحد عنده شكاره تاع دراهم، داروا له عملية قدامي، داروا له عملية باطل، وانا ما عنديش، قالوا لي روح ال privé دير عملية تاع 8 ملايين. هي هذه السيمانة، هذه السيمانة برك. واحد انا نعرفو شكاره تاع دراهم يبني سبيطار وحده، الطبا شياته نصهم، ما نقولش كاع، والله العظيم كاين اللي يعاونني وكاين شياته داروا له عملية باطل، وانا قالوا لي روح لل privé ديرها ب 8 ملايين. هذه قدام عيني صرات، على راني مقود صايك صايك. ما كان لا بن صالح، ما كان حكومة، ما عندنا حكومة حنايا، ما عندنا والو، عندنا الحقره، عندنا الحقره. عندك الشكاره تحقر كيما كان، كيما نقول لكم كلمة، حنا الشعب نستاهلو، ولينا نفوطو، ولينا ماشي انا ما فوطيتش، الناس اللي ولا تفوطي ولا يفوطو على واحد عنده الشكاره، ما يعرف لا ثقافة، ما يعرف يقرا، ما يعرف الحمد، ما يعرف بسم الله، ما يعرف الحمد لله، راه في البرلمان، ما عندهمش ضمير، ما عندهمش شخصية، ما عندهمش مبادئ، راهم في البرلمان يردوا كرعيهم، يعاودوا يبقروهم، يعاودوا يسقموهم، يعاودوا يديروا كيما يبغوا. خاطش علاه نتوما بغيتو تروحوا تبوركوا لهم وتروحوا تسلموا عليهم وتروحوا منا وتجروا موراهم ودايرين لهم حمله وتلصقوا لهم في التصاوير وتلصقوا لهم. تستاهلوا. استغفر الله يا ربي، لا اله الا الله محمد رسول الله. نقول ايش بين نهضروا، راحوا اهل الناس تاع النزاهة، تاع اصحاب النزاهة والمثقفين وصحاب الشرف، راحوا ما بقاوش، بقات غير العصابة يعرفوا اللعبة، بقات العصابة اللي يعرفوا اللعبة، يزيفوا ويهفوا وتبان ويبانوا ملائكة، ياكلوا ما يشبعوا، تقول كلاب جيعانه. الانياب اللي الشر مكان ما عندك معاهم صحبه، يفكر في الفساد ويفتوا ويسيبوا السبه، يأولوا حسب أهواهم ويحققوا الأهداف. قانون مستحيل من الدستور، قانون مخرجينه من الدستور في غابة، واد الذئاب، واد الذئاب، رانا في واد تاع ذئاب. درت لكم البارح titre قلت لكم واد الذئاب، خاطش على بالي راه صاري، على بالي. الحق يعطوه للقوي وصحاب الكتاب، والضعيف مسكين ما يطيق لهم وما يطيق لشكارتهم. هاد الناس ما يمشوا غير بعضهم بعض، النكوه برك متبادلة، النكوه مبدله. يجيب لك نكوه تاع واحد تاع بن صالح، بن صالح يوخر يدير نكوه تاع ولد اخته مطلعه. كنا تا اليوم شد برلماني قال لهم بن صالح مغربي ما يحكمش فينا. رانا في عامين وحنا نقول لكم الاتحادية اصبحت رابطه من رابطات تاع المغرب. الناس ولا تضحك عليا، هذه قالوا لي تاعك مهبول تاع بركة ما تشكل. حنا كنا نضربوها الدور، نضربها زرويط، فاهم فهمها، والغبي يضحك. حتى راهم يسمعوا فيها ضرب. اسمعوا اسمعوا اسمعوا، ذاك البرلماني قال لهم بن صالح ما يحكمش فينا. بن صالح راه في 5 سنين ولا 6 سنين هو قدامك، على ما تهدرش تقارعوا للشعب يربطكم. الشعب غادي يقيسكم بيكم، بهذو الناس اللي داروكم. الشعب غادي يقيس هذا البرلمان، يقيس كلش. انا نقولها لكم من اليوم، من دروك عطوا l'armée، هو l'armée، هو وزير، هو كلش. ما بقاتش، ما كاش. هذو ما خلاوش الراجل اللي يقدم، ما كاش الراجل اللي يقدم، والله ما يقدم الراجل. الراجل ما يخلوش يقدم، النزيه ما يخلوش يقدم. هذو راك مي توصل يلقاك barrière، طق خرج لك منا، من بعد يعاود يدخل لك واحد مليون، من بعد يجيب لك منا، من بعد يروح يقيس لك واحد منا، يروح يقيس لك من. حنا نقولوا منه، ما يقول لك منا. هنا الشعب يمشي هاك، وهذو الناس العصابة تمشي هاك. ارواح انت ومشي انت، ارواح وتلاقاو الطريق، اتهموا النقطة اللي تلاقاو فيها. حنايا انا واحد من الناس ما غادي نامن في تا واحد. انا من نهار الاول قلت لكم انا ما نامن في تا واحد، والحمد لله يا ربي نقعد كيما ما نامن في تا واحد. ما نامنش فيكم، انا ما نامنش فيكم، ما نامن في الناس اللي راهم يلعبوها يقول لك احنا مع الحراك. ناس هذوك اللي بيديروا اللي يلعبوها منه، يلعبوها من الهي ولاعبينها يمشوا مع الحراك، ما تامنوش فيهم. برلمان اللي يخرج يهدر راهم قايلين له عاطينوش تا يهدر في تو، يزيدوا يمشوا. عارفين باللي غادي نديروا بن صالح. اي قيس لهم بن صالح، اي شحال قعد؟ 10 ايام، 15 يوم، عاود اقلع بن صالح. شحال من عاود دير بن صالح، عاود دير صالح ودير صالحه، ومن بعد تجيب صالح، ومن بعد تجيب صالحه، ومن بعد تجيب سميره، ومن بعد تجيب سمير. هي كيما هكا، دير صالح ومن بعد تجيب لهم صالحه، ومن بعد دير سمير، ومن بعد تجيب سميره. هي كيما هكا. موت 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 موت، والله ما على بالو بيك. موت لا بيت موت، ما يسمعش كاع بيك. موت موت، طرطق طرطق طرطق. استغفر الله يا ربي. مسكين مول النية، مسكين مسكين مول النية، يحسبوه خواف، يقولوا عليه مخلف متخلف ما يفيدنا بصحبة. يحبوا الغشاش والخاين ويحبوا الزياف، يسموا الرشوة قهوة ويحلوا الربا. انا ما زدت ونقولكم نخبركم، انايا راني نقول خوتي، اقسم لكم بالله العلي العظيم، راهم داروا لكم زوج مسلسلات، داروا لكم تاع ثمان عليوات وداروا لكم تاع عاشر العشر تاع صويلح، راهم داروهم لكم وانتم ما فهمتوش بلي هذه كيما غادي تمشي لكم كيما هكا. نتوما بغيتوش الناس، راكم قسموكم، ناس مأمن في الجيش وناس ماشي مأمنين في الجيش. انا نقول لكم لازم au moins 90% مع الجيش. اعطوا المصداقية للجيش، الجيش ما دام الشعب ما عطاش المصداقية ما يتحركش، ما ينجمش يتحرك. ما نكذبوش على رواحنا، اعطوا المصداقية للجيش. ما دام كاينين طفيليات يخرجوا يقول لك فلان والله لا يهضر اليوتيوب، والله لا يهضر، يدير live، فلان يدير live، فلان يدير live. هذوك كاع شكامه، كاع شكامه وكاع عندهم مصالح. والله يعطيه وزين، يعطيه l'entrée ويبني له زين، ينساك ويدخلك الحبس، ينساك ويشارعك ويدخلك الحبس. راكم غالطين فيهم، ما تأمنوش فيهم. شوف ما كان لا برلماني، لا ما كان والو، ما كان والو. مازال اللي كان يحكم مازال يحكم. راه اليوم جاكم بوشوارب، جاكم كيسموه، جاكم ذاك اللي يصنع الطريق هذاك غول، جاكم كاع ولد عباس، كاع جاو دخلوا البرلمان normal، وكل واحد عنده جماعته يصادقوا ما يصادقوش. شتو وين راهم هذو اللي قال لك دخل الحبس، فلان دخل الحبس؟ ما كاش اللي دخل الحبس، وما يدخل تا واحد للحبس. غادي تدخل انت وندخل انا للحبس، غادي تدخل انت وندخل انا للحبس. انا نقول لكم انا راني عارفها، انا نعرف بلاصتي وين. راني عارف بلاصتي وين، انا بلاصتي راني عارفها وين، في la une ولا في la 12، انا ولا في ال 12 ولا في la une، انا عارف بلاصتي، راني عارفها كاع بلاصتي وين جايه. هما ما يدخلوش الحبس، ها راهم عينهم كو دخلوا زوج جواره يلعبوا غير في نادي في JSK، اسم تاع JSK، براءة، sursis، يحشونا، عطاهم sursis، وانت يقلبوا عليك قاضب قارو تعريم غليظ يدخلك على 5 سنين ويقول لك استقلالية استقلالية استقلالية، غير عليهم ماشي علينا. شنو نقول لكم؟